السلام عليكم مشاهدي قناة مهاجم الأهلي في كل مكان. ألف مليون مبروك الفوز المتوقع للمنتخب المصري على كوت ديفوار. قبل ما تشتم ولا تقول ما كنت متوقع ازاي او ما فيش حد كان متوقع، لو حضرتك اول مرة تتابعني ارجع للفيديوهات اللي هسيبها لك تحت. انا اول واحد يطلع يتكلم قبل مباراة كوت ديفوار، واتكلمت ان كوت ديفوار هي الفرصة الافضل للمنتخب المصري، وكل ده بنتكلم للارث الكروي بتاعنا لتاريخنا مع كوت ديفوار، وقلت ان فرص مصر اعلى في الصعود على حساب المنتخب الكوت ديفواري. واتكلمت ان احنا دايما ما بنعرفش نلعب قدام المنتخبات اللي بتلعب كوره سريعه وحركتهم خفيفه وبتباص على الارض كتير، والفرق الصغيره احنا ما بنعرفش نلعب قدامها، زي ما احنا عانينا قدام بنين رغم ان هي فرقه ضعيفه جدا، زي ما بنعاني دايما قدام فرقه زي جنوب افريقيا. نفس الكلام كان هيتكرر معانا. واتكلمت ان فرص مصر في الصعود امام كوت ديفوار هي الافضل، واتكلمت ان انا شخصيا اتمنى ان المنتخب المصري يقابل منتخب كوت ديفوار، والحمد لله انا توقعته الحمد لله طلع صحيح، وقدرنا ان احنا نلعب قدام كوت ديفوار جيم عالي جدا، وقدرنا ان احنا نكسبهم نتيجه مستحقه 3-2، وعملنا مباراه كبيره جدا قدامهم. وكالعاده مصر تمثل عقده لكبار المنتخبات الافريقيه. مصر تمثل عقده لكبار المنتخب الافريقيه، بما فيهم بالمناسبه منتخب السنغال، وده عكس الشائع واللي الناس بتتكلم عنه. لكن قبل ما اتكلم على منتخب السنغال هستأذنك ادي لنفسي حقي في بعض الامور اللي انا جبتها لك والاخبار الصحيحه اللي انا جبتها لك الفتره اللي فاتت. طبعا زي ما اتكلمت حضرتك هتسمع الفيديو ده. لو سالتني طبعا كوت ديفوار اقوى بكتير وبوركينا فاسو اقل في القوه، لكن لو سالتني اقول لك انا اتمنى اقابل كوت ديفوار. ليه؟ احنا قابلنا كوت ديفوار كتير جدا، تقريبا كل البطولات الافريقيه اللي فاتت او اغلبها يعني 90% منها بنقابل كوت ديفوار وكعبنا على كوت ديفوار، وبنعرف نلعب قدام كوت ديفوار. وهنا زي ما بقول لحضرتك انا كنت بتكلم ان المنتخب المصري فرصه اعلى امام منتخب كوت ديفوار. هستأذنك بقى تسمع خطة اللقاء، الخطة اللي انا جبتها لك قبل الماتش بيوم وبلغتكم بيها وقلت لكم تشكيلة حسام حسن ايه، وطلع الاختلاف الوحيد فيها ان حمدي فتحي هيكون بيلعب ليبرو مكان حسام عبد المجيد، وهيبقى موجود قدام مهند لاشين. اللي عمله كابتن حسام ان هو نزل حسام عبد المجيد في قلب الدفاع في الليبرو، وحط حمدي فتحي 6 في نص الملعب. نشوف التشكيل كده. حمدي فتحي قلب دفاع او ليبرو، على اليمين ياسر ابراهيم، على الشمال رامي ربيعه. هيلعب باك يمين او المفروض هاف يمين محمد هاني، هاف شمال فتوح. في نص الملعب هيلعب 2 مهند لاشين، وجنب مهند هيلعب مروان عطيه، وقدامهم امام عاشور، وقدامهم 2 مهاجمين، ودي هيبقى فيها تركايه محمد صلاح وعمر مرموش. فبفضل ما دي مش اول مره، والناس اللي تابعتني في مباريات الاهلي في كاس العالم للانديه عارفين ان انا كنت بجيب التشكيله قبلها بيوم، والحمد لله التشكيله كانت بتطلع صح بنسبه 98%. بيكون في لعيب واحد فقط بالكثير بيكون هو الاختلاف في التشكيله اللي انا بقدمها لحضراتكم. نبدا بقى نتكلم على مباراه السنغال. في كلام طالع كده او كلام داير في الاعلام ان السنغال بتمثل لمصر عقده، او على السوشيال ميديا والناس ماشيه ورا الكلام ده، في حين ان انت لما تبص لتاريخ مواجهات مصر والسنغال تقريبا الكفه متعادله. هما المبارياتين اللي احنا بنتكلم عليهم ولعبناهم مؤخرا في تصفيات كاس العالم وفي نهائي كاس افريقيا، السنغال يا جماعه احنا متعادلين معاها 0-0 في مستوى منتخب مصري مذري. يعني مستوى المنتخب المصري ما يجيش نص مستوى المنتخب المصري الحالي، واللي هو في الاصل اصلا مش قوي جدا. يعني احنا مش بنقدم اقوى مستوياتنا، لكن احنا في رجوله في الملعب. انا قلت لكم قبل كده واتكلمت، الناس اللي سمعت الحلقه اللي قبل اللي فاتت اللي اتكلمت فيها عن ان منتخب المصري الحالي يشبه جدا منتخب حسن شحاته في 2006، مش 2008 ولا 2010، 2006 تقريبا، نفس الحاجات متشابهه. وده اللي خلاني متفائل بمسيره حسام حسن مع المنتخب المصري، والكلام ده انا قلته قبل مباراه جنوب افريقيا. اول ما صعدنا اول مجموعه اتكلمت في القصه ديت، يعني مش بعد ما شفت نتائج حسام حسن زي مؤخرا بعد ماتش امبارح كل الناس بدات تشيد بكابتن حسام. فاللي انا بقوله ان يا جماعه السنغال احنا اخر مرتين احنا متعادلين. يعني السنغال كانت في البيك بتاعها في اعلى مستوى ليها، والمنتخب المصري زي الزفت كله، واداء زباله اللي هي منتخب العب لصلاح زي ما كنا مسمينه ساعتها. لا
المنتخب السنغالي ما قدرش ان هو يكسبك. منتخب السنغال كان بيتعادل معاك ويكسبك بضربات جزاء، ودي ضربات حظ ترجيحيه، ما هياش يعني حاجه تميز فرقه عن فرقه. حتى في قبل كده في 2006 احنا كسبانين السنغال في الدور قبل النهائي تقريبا، في 2002 احنا كسبانين السنغال. يعني السنغال كسبتنا تقريبا في اخر 25 سنه تقريبا، اللي كسبتنا فيه على ارض الملعب تقريبا هي مباراه واحده على ما اتذكر. باقي المباريات مباراتين تعادل وكسبونا ضربات جزاء بعد كده، ومباراتين كسبهم المنتخب المصري مره 1-0 تقريبا بجون حسام حسن، وتقريبا في قبل النهائي 2006. فانا باذن الله ان شاء الله يا ربي انا متفائل بمباراة السنغال، وبإذن الله منتخب المصري قادر على تحقيق الفوز على المنتخب السنغالي، وإن شاء الله نقابل منتخب المغرب أو منتخب نيجيريا في النهائي، وساعتها هيكون في كلام تاني خالص. ساعتها هيكون في كلام تاني خالص، لان انا وجهة نظري ان المنتخب النيجيري اقوى بكتير جدا من البطولة ديت من منتخب السنغال على حسب الاداء اللي بيتقدم على ارض الملعب. المنتخب المغربي طبعا ارض على ارضه وجمهوره والتحكيم، فالامور هتبقى صعبه لو قابلناه في النهائي، لكن باذن الله احنا الاول بس نحكي في مباراه السنغال اللي هتكون قويه جدا وصعبه صعبه جدا. خاصه اتمنى ان اللعيبه ما تكونش متاثره بالكلام اللي بيتقال على السوشيال ميديا وان المنتخب السنغالي مستواه اعلى من المنتخب المصري، لان في الحقيقه الارقام بتقول غير كده. وفي الحقيقه ان انت اخر مرتين، وفي حين ان انت كنت في ارض مستويات المنتخب المصري والاداءات للمنتخب المصري، لكن قدرت ان انت توصل مع السنغال لحد ما عديت ال 120 دقيقه وتوصل معاهم ويكسبوك ضربات جزاء، ما قدرش يكسبك على ارض الملعب. فالاداء الحالي للمنتخب المصري اللي هو افضل كتير من 2010 او 2011، ده افضل اداء للمنتخب المصري في الفتره ديت. اعتقد ان احنا ان شاء الله قادرين على ان احنا نجتاز السنغال باذن الله، وهيكون لينا قبل المباراه ان شاء الله بيوم هيكون في حلقه، وباذن الله باذن الله اكون قدرت ان انا اجيب لكم تشكيله المنتخب اللي هتلعب في المباراه القادمه باذن الله. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، واعتقد يعني ان اقل حاجه ممكن تقدمها لي بعد ما بجيب لك التشكيله قبلها بيوم بعد التوقعات والتحليلات اللي بتطلع مظبوطه، ان انت تعمل لايك للفيديو وتعمل سبسكرايب للقناه. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.